كاين ناس اللي طاحوا في الازمه وما عرفوش كيفاش يجيروها وكاع، يعني شغل الناس ولات تشوفها بصوره واحده اخرى، يعني السيد كولا كلي ياكل لي دراهمي، ما غاديش يعطيني دراهمي، لازم نزير، لازم نوقف على بار بروني غير نص دراهمي. تسمى كاين ناس بزاف مبارك ما ساعفوكش. معظمهم، بالك نقول لك 90% من الناس اللي كانوا يسالوني. 90% ما ساعفوكش. 90%. بالك شوف، كاين واحد زوج من الناس، زوج. هما اللي يساعفوك. زوج فقط اللي هضروا معايا بالكلام الطيب وساعفوني وساعدوني. مبارك كاش حاجه، واحد السيد معيط لي كاع: مبارك جيري اموراتك ريقل، فلاني جا هضر لي فيك وقلت له عيب عليك وما تهضروش كيما هكا، والوزير مش سراق ويعطيك دراهمك، يتقدرت عليه. ويخرج البغض تاعهم هذاك اللي كان مخبي. يقولوا déjà انت ثاني راك تسالو. يقول ما تحوش تفهم عليا انا راني نسالو، اش دخلك فيني نسالو ولا ما نسالوش؟ رزقي نهضر عليك نتايا. ما تبقاش تهضر فيه للناس، ما تلاقوش، ما تزيروش. السيد راه يخدم ويرد لكم رزقكم. كي ديروا la pression كيما هكا وكاع ما يقدرش يدير الخدمه، ما يخدمش.